ايه. وين امك وين؟ مرام مرام، خذي خواتك يا امي، خذي خواتك. هاي بنت يعني عمرها 25 يوم. الله يسلمك يا رب. الحمد لله بفضلكم، الحمد لله ارتاحينا، خلصنا حالنا. طلع حماية سعف المرة اللي تصابت باللغم هي وجوزها، وصاح على الرفاق شافوهم وجاء قال له بيع عائلات هي محصورة، وجاء طالع عن الرفاق. تعال يا تعال يا خالو، اقعد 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 عندكم تحتكم هالشيء. اقعد يا خالو، اقعد. اقعد يا امي، اقعد تحتكم هالشيء. مشان تليفوناتهم او اغراضهم، يعني مشان يكون عندهم موجود عندهم. خليه يحكي معاهم. اطلع انت والشيء. عارف بس شنو عندكم، شو ما حد تلعبوا رفاق بس. ايدك ايدك سوري. سمر.